تعرف مين اللاعب رقم 12 في باريس؟ لو فاكر ان باريس سان جيرمان بتكسب علشان الفلوس والنجوم بس تبقى غلطان. باريس سان جيرمان هو الفريق الوحيد اللي في العالم اللي عنده اتحاد كرة كامل بيشتغل لحسابه. في الوقت اللي فرق فيه في البريمير ليج وفي الليجا بتموت من كتر ضغط الماتشات، باريس سان جيرمان بياخد اجازة رسمية علشان يركز في دوري الابطال، وده السر اللي خلى تشيلسي ينهار بالثلاثة في قلب لندن. احنا النهارده بنكشف الستار عن الميزة الاستراتيجية اللي بتخلي باريس سان جيرمان دايما في القمة. في ابريل 2025 العالم كله اتصدم بقرار الاتحاد الفرنسي بتأجيل مباراة باريس ونانت. الماتش اتشال من 13 ابريل ل 22 ابريل لسبب واحد: توفير اكسجين لباريس بين ماتشين ربع النهائي قدام استون فيلا. وقتها نانت اعترضوا والكل صرخ، بس في النهاية مصلحة باريس الأوروبية فوق أي منافسة محلية. باريس بيدخل المعارك الكبيرة بأقدام خفية بينما خصمه بيكون بيلهث من التعب. 17 مارس 2026 باريس سان جيرمان قرر المجزرة في قلب لندن وفاز على تشيلسي 3-0. مجموع الماتشين 8-2 في نتيجة بتهز تاريخ تشيلسي الأوروبي. كفاراتسخيليا سجل في الدقيقة 6 وباركولا خلص في الدقيقة 14 ومايولو ختم الحكاية. تشيلسي كان تايه وباهت، وباريس كان بيتحرك برتم فريق مرتاح بدني وذهني. دي مش مجرد كورة، دي نتيجة تخطيط بيبدأ من مكاتب الاتحاد الفرنسي قبل ما يبدأ من الملعب. لما تمتلك حارس زي الروسي ماتفي سيفانوف بيشيل المستحيل، ومهاجمين زي كفاراتسخيليا وباركولا بيستغلوا انصاف الاخطاء، فانت في الحقيقه بتلعب بلاي ستيشن. باريس استغل سذاجه مامادو سار وتشالوبا وقطع رقبه تشيلسي من اول ربع ساعه. جمهور تشيلسي ساب المدرجات وهرب قبل ما الماتش يخلص، لانهم شافوا فريق خارج بدنيا بيواجه فريق منتهي تكتيكيا. تعالوا نتكلم عن اللي محدش بيقول. ليه باريس سان جيرمان هو المرشح الاول دايما؟ الاجابه في معدل الاستشفاء. كل الفرق المتاهله بتلعب ماتش كل 3 ايام، لكن باريس سان جيرمان بيتم تدليله بتاجيل الماتشات المحليه. انعدام العداله هنا هو ان باريس بيوصل لشهر مارس وهو في قمه الانفجار العضلي، لكن كل منافسينه بيكونوا في مرحله الاستهلاك. تشيلسي خسر 8-2 مش علشان بس الدفاع وحش، لكن بسبب ان باريس بيشتغل في بيئه بتوفر له كل سبل النجاح الاوروبي، وده على حساب المنافسه المحليه. في النهايه باريس سان جيرمان مش مجرد فريق حامل لقب، ده مشروع دوله وقوانين واتحاد كوره. القوه الماليه لوحدها ما بتجيبش 8-2 في الستانفورد بريدج، اللي بيجيبها هو النظام اللي بيحمي بطله لاخر دقيقه. باريس سان جيرمان هو المرشح الاقوى لانه الفريق الوحيد اللي بيلعب البطوله وهو مرتاح. تفتكروا ده ذكاء من الاتحاد الفرنسي ولا ظلم كروي لباقي الفرق؟ مستني رايكم في الكومنتات، ويا ريت تشوف الفيديوهات اللي فاتت وتتابع الفيديوهات اللي جايه، واشوفكم في حلقات تانية كتير، وسلام.